Remarquable arrivé après plusieurs années de préparation des Jeux olympiques et paralympiques, enfin à l'île Saint-Denis. Pour cette occasion, nous félicitons les services municipaux en collaboration avec de nombreux partenaires. اليوم حنا جد سعداء بمشاركتنا في هاد التظاهرة الكبيره. هذه محطة افريقية على هامش الالعاب الاولمبية اللي كتحتضنها فرنسا، باريس 2024. يعني المغرب هو ممثل بهذا le stand هذا. كاين في البرنامج، كاين الصناعة التقليديه، التقاليد المغربيه، يعني كل ما هو تقليد مغربي وكل ما هو تاريخ مغربي، بالاضافة لواحد السهرة اللي غتكون خاصة بالموسيقى المغربية نهار فاتح غشت ان شاء الله. غيجيو فنانين مغاربة باش يحيوا وباش ينشطوا وباش يمتعوا الجمهور اللي كاين هنا، الجمهور الافريقي وكذلك الفرنسي. المغرب مشارك في اكثر من 19 نوعية رياضيه، يعني المغرب حاضر بقوة في هذه الالعاب. كنتمناو للمشاركين ديالنا الفوز بميداليات ويشرفونا، وغنحتفلوا بالمناسبة الفائزين بالميداليات، غيتحتفل بهم في هذا البيت الافريقي اللي فيه بيوت الدول تتمثل الدول الافريقيه. نتمناو للمشاركين ديالنا كل التوفيق في المباريات وفي اللي غادي يخوضوها ان شاء الله. السلام عليكم، أنا شادية اليزامي من مدينة فاس. جيت كنمثل مدينة فاس بالصناعة التقليدية، بالنحاس اللي هو معروف من جدودنا تبارك الله، والصفارين تبارك الله من جدودنا ملي كنا أطفال وحنا كندوروا في الصفارين، وهي كي قال الرنات ديال الصفارين، اللي جا كيعقل على ديك الرنات ديال الصفارين. وعندي تعاونية ديال الخياطة في مدينة فاس. أصلا أنا عندي تعاونية ديالها، أنا رئيسة ديال التعاونية، والحمد لله مشيت للسعودية مثلت المغرب بالصناعة التقليدية، بالخياطة ديال الرجال والعيالات. الحمد لله نجحت في السعودية وكسبت ناس وكسبت clients، ودابا أنا جيت لفرنسا بإذن الله أول مرة، والحمد لله اللي هي عطاوني هذه الفيزا، والحمد لله اللي تقبلت. وكنشكر الطاقم اللي هو كيقدم هذا الشيء، وكنشكر السي سعيد حتى هو اللي ساعدني، الله يجازيه بالخير والله ينصر سيدنا. حنا كنعتزوا ببلادنا وسيدنا، الله ينصرو سيدي ربي، وهو مع الصناعة التقليدية تبارك الله عليه، عمره ما كينسانا، الله يحفظو سيدي ربي ويعطيه صحيحه جديده، والله ينصر سيدنا.